الحال تبدل ورحنا غلاطة، يا الدنيا داتنا يا والنفس غلبتنا، ولا بليس سنابنا يا ولاش كلشي توغل فينا وساطة. الزمان غيرنا كي كنا وكي ولينا، ولا ليا من ساتنا. يا حنيت بالماضي حنيت الحب والوفا، يا ريت لو كان غير ترجعوا القلب راهو عيان. حنيت بالماضي حنيت القيم والضمير، يا ريت لو كان غير سامحوه القلب راهو مرضان. وعلاش الناس تايهة كيفاش في الكذوب والآلام، وعلاش الدنيا ولات كيفاش كحنا ظلام، وعلاش الحياة فينا كيفاش القلوب نيام، علاش رانا عايشين كيفاش بلا أحلام. وعلاش الحال تبدل ورحنا غلط، يا والدنيا داتنا يا والنفس غلبتنا، ولا بليس سبابنا يا وعلاش كلشي توغل فينا وصاطة، يا واسمع غيرنا كي كنا وكي ولينا، ولا ليا من ساتنا يا وعلاش. إلا واحد في هاد البلاد يتحرك خبر بلي أكبر danger على هاد البلاد ماشي الفقر، ماشي الخدمة، ماشي السكنة، راهم غالطين. أكبر danger هو العين والوذن. كيفاش بغيتو ولادنا ينوضوا في بيئة كيما هادي ونطلبوا منهم ما يديروا والو، هما كاع النهار يسمعوا ويشوفوا غير المنكر، وحنا قاعدين ساكتين ساكتين كامل وغير نتفرجوا. جمال اللحن تاع الهضرة تاعك ورتنا هذه ما راهش عجبتني. شرا في راسك؟ نهار كاع وانا نخمم، انا مع كمال وانا نخمم، نوض نصلي الفجر ومن بعد نخمم. كمال سامي متربي، غلطة الأولى مات. استغفر الله يا خويا جمال، استغفر مولاك. الله ينعل الشيطان، الانسان ما يجهلش. لا اله الا الله محمد رسول الله، مانيش جاهل، خممت مليح في هذا الابتلاء ما لقيت لهاش تفسير، حتى شتا من جهة اخرى. الابتلاء هذا ربي بلاني به باش نفيق ناس واحد اخرين. يليق نضحي كمال، يليق نضحي. جمال خويا شرا في راسك؟ حنبوك. من وين انت تعرفني كمال؟ يا حياتي وانا نعرفك جمال. كي جبت الدكتوراه ما بغيتش نخدم في الاختصاص تاعي، وحليت الكراج تاع بويا، تعرف علاه؟ انا كاع حياتي وانا نخمم نقول انايا كيفاه صاحبي عنده دكتوراه وباغي يحل ال garage. Déjà دبست معاك على هاد الحكاية هادي ولحد الساعة مانيش فاهم. على خاطر ولادي كمال، مش قادر نربيهم. تعرف كمال شحال من بلاد بغات تخدمني وبشهريه اللي نبغيها انا، قريب 15 بلاد، وقلت لا على خاطر ولادي. كاين بلاد عطاتني اغراءات قد تخلي اي باحث ولا عالم يحلم بهم، بصح انا قلت لا على جال ولادي كامل، على جال امل وعلى جال سامي. ربي يرحمه ويوسع عليه. خويا جمال انا راني معاك خويا جمال، jamais الله ما يسمح فيك. على بالي كاع التضحيات هادو اللي درتهم انت، نعرف. كل اب وكل ام اللي كيعرفوا بلي ولادهم راهم في danger. غادي نخليك تعيط، انت غادي تقول لي شكون كتب لك هذه الغنية وشكون لحنها وين سجلتها وهادو وين نلقاهم كاع، ولا نقول لك اقسم بالله العلي العظيم نخرجك منا في معمل. غادي نقول لك كلش حمو، دير فيا غير هاد ال plaisir. باغي نعيط في التليفون، ما مريضه وغادي تقلق عليه حمبوك. انا كوكو من الصباح وانا معاه، ما كان مخصوص من والو. شا هو جاع بزاف والله لا غاضني، انا كاع نقد نصبر بصح هو شوية ويموت لي بجوع. تجيب له les sandwichs؟ ها؟ تجيب. خاصة ساندويش، واه خاصة. شوف لنا واحد التقرقيبه، شوف. ها هي 100,000. واش تندير بها هذه؟ جيب له ساندويتش قرعامه وجي دبر راسك، زيد جبتها لروحك انت متم. كي وعذية هذه ما تجيب والو، هذه واش هذه ما تجيب له والو. هاك صح، هاي 200. هذه الذوسو هادو اللي يغنوا كيما هاك يدير بها الفتوح كي يبدا غير في التقليعه ديك التبريحه نتاع وهذه وهذه، في خاطر هذه خاصها الذوبل نتاع هذه. هذيك عندها الهيه ماشي هنا. هاك هاي 300,000 فارس، روح ما تطولش. الربي يزيدها كمال، ما تكفيش هذو اللي كيما هاك يبغوا ياكلوا مليح الذهان نتاع البقرة، العسل نتاع السذره، ها هي. ياكل الكبده، ياكل شتا هو وكان يعطس خاصني نجيب له شوية تيقنطس. مسكين راه مضرور. يروح فارس روح. هي السي هانيه. ما تطولش. امك ولا بالها شا كدير؟ واه على بالها بكل شيء. ما قالت لك والو، راها فرحانة بك. اش غادي دير؟ ولدها مشهور ويدخل في الدراهم، باينة تكون فرحانة. وراها تسمع شراك تغني، راك sûr؟ C'est sûr كاع، parce que تسمع لي و fan تاعي beaucoup plus. شكون اللي كتب لك فيه هذا الخماش هذا؟ شكون؟ انا في بلاصتك ما خممش نقول direct، نقول شكون. هنا يسكت. مراد انت اللي décider. هنا يسكن عاشور وفاتحة. عاشور عنده 10 سنين من اللي مات، الله يرحمه. ومرته مازالت حية. أنا خوها، راهي مريضة مسكينة، راهي في حالة، راهي ما تحضر ما تسمع. معليش نقدر نشوفوها؟ مرحبا بكم، تفضلوا. الله يقبل بنتي. امين بويا. وانت صليت؟ هذا. هذا وين أذن. نهضر معاك بنتي ونصلي ان شاء الله يا ربي. مالك بويا؟ باغي نهضر معاك في واحد الحاجة، بصح توديني امل بلي اللي نقولها لك ديريها بلا ما تسقسيني. شكاين بويا؟ شوفي امل بنتي، منا وجاي اي حاجة تسمعيها ولا تشوفيها على بوك بالك تامنيها. بوك عايش طول حياته طايع ربي سبحانه وتعالى، يخاف الله، تحتو نطور بيتكم. غير شي ولا في التالي ربي بلاني بالموت تاع خوك الله يرحمه، ما على باليش علاه، بصح كاع حاجة اللي تجي من عند ربي سبحانه وتعالى نقولوا الحمد لله. نبغي نديرها امل، ماشي غير على جالك انتي ولا جال خوك، على خاطر جيل راه جاي يا بنتي. علاك تهضر معايا هكا بويا؟ بديت نخاف على بالك. واش غادي يقولوا لي؟ شي درت؟ انتي ما تخافيش، ما درت والو، حنا معنا ربي، واللي مع ربي ما يخاف حتى من حاجة. شوف اللي غادي نديرها على جالكم كاع. بصح شكون حنا؟ كان غير انا بويا. على بالي بنتي بلي كاين غير انتي، بصح انتي يا بنتي عايشه في مجتمع، تدخلي وتخرجي، تسمعي تشوفي، وتربيتك يا بنتي في هاد الزمان ما تكفيش. إلا كاع الناس تربى هاكا يكون un équilibre يليق. واه بويا، ما غادي تقدر تبدل والو. لو كان الاباء والسلطات يعرفوا الخطر اللي راه يداهم في الجزائر نقدروا نبدلو. مازال كاين رجال يدعوا على هاد البلاد، غير يليق يعرفوا ولازم يعرفوا. اش غادي دير بويا؟ غادي ندير غير حاجة اللي ترضي ربي سبحانه وتعالى وتخليك تفتخري ببوك. غير ديري فيا confiance امل. اي حاجة غادي ديرها ما تنساش بلي عندك بنت اسمها امل، مازال تحتاج بوها. باليش غادي ندير اللي غادي نديرها بنتي على جالك وعلى جال الدريه تاعك. برك ندمت كي جيت. علاه ندمت؟ نهار اللي باعوا لي سمير جاو رايحين يحكوا لي على والده، قلت لهم ما تحكوليش ما نحاولش نفهم. ودركا انا اللي راني نحوس على والده وواحد ما يقدر يقول لي وين راه. وسمير غادي تقول له؟ ما على باليش كيفاش راح ندير معاه، نقول له بلي ما نعرفهمش. صح مانيش نكذب عليه، ما شكيتش مني. اشتاك يا ولد؟ راهي تخلص، راني خايف انا ولا يصرى لي كيما هي. هاي يكون غير الخير مراد. عليم. مساء الخير بويا. مساء الخير ولدي، وين كنت؟ مالك عمي مراد؟ جاي يشوف سمير. وغادي يقول له؟ واه غادي يقول له. وانت اش راك داير فيها؟ الحمد لله. مالك حليم؟ كاينه حاجة لازم نقولها لكم في زوج. شا كاين؟ غير الخير. عمي جمال بو صاحبي سامي الله يرحمه. ماله؟ غادي يدير crime ولازم نحبسه. وش بك؟ عندي مشكل بابا. مش راح نقول لك احكي لي وليدي، بس حط في بالك كي تحب تحكي ما كان حتى واحد يقدر يسمعك كيما يسمعك باباك. اسمعني مليح وليدي، كل ما تصرى لك حاجة شر ارفد يديك لربي وادعي وقول اللهم لك الحمد والشكر. وتفكر واش درت، وراني متاكد بلي راح تلقى روحك بلي درت حاجة مش مليحة. ونفس الشيء كي تصرى لك حاجة خير تفكر directement وهز يديك لربي وقول اللهم لك الحمد، واكيد راح تلقى درت حاجة مليحة. الحاجة اللي مش مليحة تركها، والحاجة اللي مليحة حاول تتمسك بها. المفاتح اللي عطيتهم لك في ثلاثة واش درت بهم؟ مازال تفكرهم؟ ما قلتليش بلي راك هنا. ريح. وش راك؟ الحمد لله بويا. حبيت نقول لك بلي لا ما تكمل بويا، كنت اناني معاكم، كنت اناني وظلمتكم معايا وظلمتكم في المشاكل تاعي. نتوما اللي ربيتوني وانتوما اللي كبرتوني وانتوما اللي سهرتوا عليا. بالك والديه حقانيين، بالك ما كانوش غادي يديروا معايا كيما هاكا. ما تستاهلوش مني هذا الشيء. اسمح لي بويا. انت اللي تسمح لي وليدي، في خبيت عليك، من حقك تعرف كلش. الا كانوا والديه ملاح ربي يسمح لهم، واذا كانوا ماشي ملاح ربي يسمح لهم. انا رضيت بواش راه كاتبها لي ربي. شفتك تقرا القران بديت صلاة. واه بويا، بالك من البارح لليوم هكا حسيت هكا حاجة تبدلت. غير بديت نصلي، بديت نقرا قران، نذكر في ربي، حسيت بواحد الراحة بويا. مليح. عاقل بويا كي كنت صغير كنت نعقل عليك، كنت تصلي وتقرا قران تذكر ربي. بليس يا وليدي، بليس، الله ينالو. مفاتيح الدنيا ثلاثة بويا، صلاة، قراءة القرآن، وذكر الله. شكون علمك هذا الكلام؟ جدي الله يرحمه. الله يرحمه. ندمت لي ما سمعتش هضرته، كان يقول لي كل ما تصرى لك حاجة تاع شر ترفد يدك اللهم لك الحمد والشكر، وتفكر حوايج اللي درتهم. انت ما تعرف بلي درت حاجة ماشي مليحة وليدي، وكي دير حاجة تاع خير ترفد يدك واش تقول؟ اللهم لك الحمد والشكر. Voilà. الله يرحمه. بصح انا درت صوالح شر بزاف بويا. معليش وليدي، كل ابن ادم خطاء، خطاء تواب، استغفر ربي يغفر لك على الذنوب الا الشرك. سبحانه واش قال؟ قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إلا أن يشرك به إن الله غفور رحيم. ربي يغفر لنا وليدي. ويتا غادي تبدا تصلي بويا؟ ندمت حبسها، ندمت. مراد، مراد، جمال غادي يدير crime، خطف اللي غنى الغنية وغادي يخطف اللي كتبها واللي لحنها و même اللي باعهم ليستا. بويا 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 اسمعني، سامي الله يرحمه صايم مات، دروك بوه واخته هما اللي يسحقوه باش نعاونهم. عاونهم بويا، عاون بوك. اختها اسمها امان ومازالها صغيرة ومحتاجة والديها كيما حنا رانا محتاجينكم، لازم نعاونوها عمي مراد. واه بويا. هيا. ويا بين راها معاك. انتم ريحوا هنا. عمي جمال مشاني معاه وعلى بالي مازال يحتاجني. وعلاش ما قلتليش يا حليم؟ كنت باغي نعاونها وخفت منكم ما تبغوش. شوفوا وليدي حليم، اقعدوا بعاد على هذا المشكل، خليكم خلونا حنا ندبروا راسنا. بويا promis لي بلي غادي تعاونهم كيما وعدتني. ان شاء الله وعد. تهلا في روحك بويا. راك sûr غادي نلقاهم وين قلت لي ياك؟ واه sûr، هذيك هي بلاصتهم. مليح. صح، قول لي واش راك ناوي دير لنا؟ راك خايف تموت؟ مازالني صغير وما تحتاجني، انا اللي نصرف عليها في الدار. وولادنا اللي راهم يموتوا كل يوم ما خممتوش فيهم؟ ما خممتوش بلي هما تاني عندهم والدين ويخافوا عليهم؟ شحال عندك من عام؟ 30 عام. يكون فيك الصيد عام وما يكملكش. دور هاك. شاد المنقوشه اللي راك لابسها؟ style تاعي وماني نديرونجي بيه حتى واحد. نعل الله الرجال المتشبهين بالنساء، تعرفها هذه؟ رانيش حافظ القران. هذه حديث ماشي قران، ما تفرقش تماما بين الحديث والقران. وامك راك تدخل عليها وتشوفك بهذه المنقوشه ما تقول لك والو؟ ما تقول لي والو مسكين. نعم التربيه. ابا كون جيت ولدي انا نتبرى منك. طولت بزاف. هذا هو ماشي سهلة سي كمال كيما اللي راك داير في راسك، وعلى بالك هذا ماشي شخص عادي، هذاك هذا راه فنان. ايه لازم تدور منا وتدور منا، تنوع له الحكاية هكا باش تجيب له مصروف على حساب المقام نتاعه. واش شريتها؟ لا الساندويش نتاع الكبده هكذا جبتها له مشرمله شوية، وجبت له الدهان تاع البقرة شوية كليلة، وجبت له حليبه شوية عسل نتاع السدرة باش يسرح قرزيه. ليه هذا راه عندها حفلة عندك هنا ولا مالك؟ يا ودي غاضني، نتوما قبيلة ما كنتوش معايا كمال. والله ما راهي نوضي للستة نتاع العشية باش الليلة complet حتى الوذان يوذن وهو يسهل. حنين ما بزاف. يحبش. ها؟ حنين بزاف انت حنين. انا عندي واحد السنتيمان داخل ما نقدرش كمان نسمح فيه. ها ما انا في رقابينا. راح عطية صحة ياكل. واش يا جمال؟ راه عطاني وين نلقاهم كاع. عطاك الليستة نيشان والمضرب وين يتلاقوا يجراو. عطاني فارس خويا عطاني. لا بصح يا جماعة انا يبان لي النهار ما غاديش يكفينا والله. لا الليل طويل. زعما كمال الليل طويل نسيو. هاكي قال لها المضرب الليلة راها طويلة. ها؟ d'accord نتكلوا على الله. المهم عرفوا كيفاش توصلوا له. ما قلتلكش يا سي جمال. تفضل. انا لقيت لك اللي تفاهمنا عليه. مرا ولا راجل؟ يا ودي مرا وراجل. مش هادي مرا وراجل مانيش فاهم. نفهمك في طريق خويا. احكي لنا حليم واش راك راح دير. كان على بالي بلي غادي يقول لكم بصح ماشي درك. جمال الشيء اللي راك دير فيه غادي تندم عليه. بالعكس غادي يخليني نرقد وضميري مرتاح. خممت على بنتك؟ راني نديرها على جال بنتي وعلى جال الدريه تاعها. صح قول لي كي تخطفهم واش راك راح دير لهم؟ ما سقسيتوش رواحكم على ما درتوا لولادكم؟ على خاطر سامي كان صاحبهم وسامي ولدي نعرفه، كون ما شاف فيهم الخير ما يصاحبهمش. وحال ولادكم تاني ضحية. معليش نهضر معاك وحدك. علاه؟ نحب نهضر معاك وحدك تعيش. انا لو كان جيت في بلاصتك نعقله غادي يدير حاجة يندم عليها. عقله هذا عقل عليك وعليا. جمال هذا اللي تشوف فيه هذا عنده دكتوراه، هذا اكبر الدول تمنى تخدمها وفي التالي قال لا. على بالك جمال عندها دكتوراه؟ على باليش. كاش ما خاصكم؟ نجيب لكم ميها باردة ولا البينة ولا تغذاو، راه عندي راه كاين. ولا بالك جيتو تسقدوا الروضة، كم تالفين واقين. درت الواجبات اللي قالت عليهم معلمه؟ واه. واش بقى لكم هادو؟ صح تقول لي راك حافظ شوية؟ صح قول لي الظهر شحال فيه من ركعة؟ 4 ركعات. والعصر؟ 4 ركعات. والمغرب؟ 3 ركعات. والعشاء؟ 4 ركعات. هي راك شاطر ولدي. هي زيد دير الاخر تزوج بعد. ماشي مولف تبلع بكري. بويا ما بويا. ماله بوك؟ تليفونها راه مبلع هادي يومين، ما على باليش كاع شا عنده. بوك jamais طفى تليفونه. راني خايف كاش ما صرا. رحت شفتها في الدار الجديدة اللي شراها؟ رحت وسقسيت كاع الجوارين، حتى واحد ما شافه. سقسيت même عمي لطفي، عمي مراد، حتى هما ما شافوهش. انت درك وراك رايح؟ عيط لي سمير وحليم يحتاجوني. تروح عند صحابك وانا دوك نشوف من جهتي وكش حاجة نقول لك. راني خايف ما كاش ما صرا. ما صرا له والو ولدي، بالك سافر موالف يديرها شحال من خطره مي كنتو صغار. روح ولدي راهم يقارعوا فيك، كاش ما يكون انا نقول لك. ما يكون غير الخير ان شاء الله. ما مال ابويا؟ ما بيه والو ولدي، ما بيه والو. وعلاش الحال تبدل ورحنا غلط والدنيا داتنا، النفس غلبتنا ولا بليس سبابنا. وعلاش كلشي توحل في الوساط، ليام نساتنا وزمان غيرنا.